من علامات البيت المصاب إخوتي تلقى فيه قلة البركة وقلة الضيوف، المشاكل في الدار من أتفه الأسباب، ويكثروا الحشرات مثل النمل والقرل والفيران، الرتيلة، الزرموميات، هذو كاع يكثروا في الدار. زيد الماعن تلقاهم يتكسروا بزاف، تلقى عندك ضيق في الصدر داخل البيت وراحة خارج الصدر، وتلقى مشاكل في البيت من أتفه الأسباب، واحتراق المصابيح بكثرة، واحتراق الأجهزة الكهرومنزلية. وتلقى إذا كانوا عندنا فتيات جات الزواج يهضروا عليهم برا وما يجوهمش للدار. إذا كانت عندي علامة 2 أو 3 من هذه العلامات فالبيت عندي مصاب، وأنصحك بتحصين البيت مع راقي شرعي يخرج يرقي لك، أو توجد مجموعة تحصين البيت ولها نتائج مذهلة ولله الحمد والمنة. هذه علامات بنعرفوا est-ce que البيت عندنا مصاب أو لا. مع تحيات شيخ الراقي والمعالج أبو تقي الله الجزائري.